السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. طبعا شباب، اليوم لا راح اطول عليكم، راح اسوي لكم شيء، راح اختصر عليكم جملة مفيدة. طبعا عندي map The Forge. طبعا باختصار السكريبت راح يفيدك بالتجميع بكل شيء. راح احط لك السكريبت في الوصف، عليك بس تنسخ السكريبت وتلاقي شيء هكر انه يفعل ذا السكريبت بدون اي مشاكل. راح نجي ونسوي start، بعدين ننتظر شوي، بعد راح يتفعل وياك اللي هو SlugHub، ما ادري ايش ذا. بعد راح يطلع لك خيارات كثير، انت لا عليك تجي هنا تضغط ذي وذي، خلاص مبروك عليك التفريم الى مدى الحياة. 100 ساعة مو مشكلة، 300 ساعة مو مشكلة، 400، 500، 600، 700، 800 ساعة مو مشكلة يا رجال، فرم اللي تبيه خلاص. وفي اشياء جديدة مثلا اللي عندك، والله ما في اشياء جديدة، اللي عندك ال infinity job، ايش تستنى عندك مثلا؟ خلينا نشوف ايش عندك. عندك ال auto mallet وال auto hammer، اللي عندك ال hammer التكسير القوي هذا والله يكسر تكسير. طيب عندك ال gold اللي هو 25%، حاول تسويه 75% عشان تلقى ال gold، تلقى الاشياء. auto mode اللي هي الاشياء اللي يخليك تقتل ذا، تقدر تقتله باي شيء من الاشكال. وعندك auto damage انه ما يدمجك نهائيا. والله في اشياء كثيرة، مثلا auto race، تحول لك race مثلا ال apex، عندك ال apex، عندك ال mythic، وعندك اشياء كثير مرة اسطورية، اشياء مرة اسطورية. ايش ذا؟ مدري XP مدري وش، هل ما اعتقد ذا يصعد level ك. عند supply، حلو. طيب وعندنا ال items، عندك auto sell runes، وعندك every time الاشياء اللي تبي تبيعها، وال auto drink الاشياء اللي تبي تشتريها، واشياء مرة كثير. طبعا انا ما راح اطول عليكم، ابيكم كل شيء تكتشفها بنفسك وخلاص. وبحط السكريبت بالرابط، وان شاء الله يعجبكم. لا تنسوا صلاة النبي، اللهم صل وسلم على محمد. مع السلامة.